تغنى من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. صدق الله وصدق عليه. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا. جميل ما شاء الله زينت إنهم من الصالحين. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ما شاء الله عليك. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر الله سبحانك يا رب. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. ما شاء الله طيبين. زادكم الله علما وعملا وفهما. تقبل الله. شرح الله صدرك. زدنا وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا. إنهم من الصالحين. الله. ما شاء الله. تقبل الله. ما شاء الله جميل جدا. الله. وذا النون إذ
أتيت وأحسنت وزينت ما شاء الله. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت الله سبحانك يا رب ما شاء الله. سبحانك إني كنت من الظالمين. الله بينت القلوب حركت القلوب يا ولد ما شاء الله. اللهم زيدك. سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. الله تكبير تكبير ما شاء الله. أثلجت قلوب المستمعين وحركت قلوب المستمعين ما شاء الله. اللهم زيدك من المؤمنين إن شاء الله. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. الله زيدك. اللهم زيدك. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. اذكر الله الله سبحانه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الله ما شاء الله ما شاء الله. صحبة المسلمة والعافية. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا. أيوة جميل جميل. الله يبارك فيك ما شاء الله. وجعلناها وابنها آية للعالمين. الله إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. نعم وتقطعوا